هنحتاج لأي قطعة أو سدابة خشب قديمة عندنا ناخد عليها ارتفاع الموبايل، التلتين كفاية مش لازم كله. ونعلم علامة. وبالمنشار هنقص الجزء اللي هيكون ظهر الحامل. نيجي بقى على الجزء ده ونعاير عليه عرض الموبايل ونعلم على الزيادة ونقصها برضو بالمنشار. كده عملنا ظهر الحامل، ونقص قاعدة الحامل وعمودين. اي قصقوصة بقى متبقية 2 سنتي هنقص شكل على كرتونة هيكون الحوامل الصغيرة اللي هتشيل فعلا التليفون. نرسم منه 2 وبرضو بالمنشار نقصه. تمام كده. نعمل واحد كمان. دي كده القاعدة هنركب فيها العواميد في التلت الوراني. نثبت عيار العلام وناخد لقطة لسماكة العمود اللي هنحفر له بياتا هنا. نبدأ نقص الجنبين بالمنشار وبعدين بالأزميل نشيل الزيادة. دي كده خلاص القاعدة، ودول العمودين اللي هيركبوا هنا كده. شوية غيرة ومسمارين دق مفيش مشكلة. بس عشان راس المسمار تختفي هندق عليها بمسمار كبير وبعدين نخلط شوية غيرة بنشارة ناعمة ونغطي الفتحة اللي اتدفس فيها راس المسمار. بنفس الطريقة هنجيب ظهر التليفون ونركب فيه العلاقتين اللي هيشيلوا التليفون من تحت، ونخلي بس مسافة تساوي سماكة التليفون ونقص الزيادة. برضو شوية غيرة مع مسمارين رفيعين. اي بقى قصقوصة خشب نلف عليها صنفرة ناعمة وناخد الحامل كله وشين صنفرة. احنا ممكن نستعمل المسمار ابو راس بلاستيك، انما عشان نبسط الامور اكتر فقصيت ببنطة كوباية خشبة صغيرة وهتفس فيها مسمار براس سداسية مع صامولة دودة عشان يكونوا القفل اللي هيثبت حامل الموبايل.
نعلم بقى على العمودين في نفس المكان والارتفاع، وبعدين نعلم في حامل الموبايل ونركب الصامولة الدودة. بعد كده بقى نديها اي وش ورنيش تيك اويل مثلا ونسيبه ينشف شوية. الحامل ده بعت لي تصميمه وصورة ليه صديق القناة ريان عمرو عبد اللطيف، وطلب ننفذه بطريقة بسيطة، فشكرا يا ريان. بعد كده بنركب بقى كل الأجزاء في بعض، وما ننساش الوردات بين الحامل والعمود. وبقى عندي أحلى حامل خشب هاند ميد للموبايل. ميزة الحامل ده إني بقدر أشحن الموبايل والتليفون واقف مكانه، وبقدر أغير وضعية التليفون زي ما أنا عايز. وطبعا بقدر كمان أخلي التليفون وضع أفقي. الحامل ثابت وقوي وشكله جميل جدا، طريقته بسيطة ومش محتاج أدوات. كده وفينا بكل الشروط، وكمان هسيب لكم المقاسات كلها في صندوق وصف الفيديو. سلام عليكم.